هابلنا خبركم تخاطاتلتي لسان تقارو زيناتاتنا يزعلت حيزنا مصينا لنا فلماقن أندقن ديار استاتام إرترا زلوا صواره زرق مسلة تقاليحهم نمجلس أبي أحمر سعيبو مدلاو وجن مكلا خالة حجر زلوا كلهم حيلتات كتدالو جميرالام بيت مخرة تأمت هزباو تكالاو واننات كراغاغا سرع أجنداتات كزت كم زخالن بقصال هزباو تكال كوينا خد قصل كم زسرحن أببعال حدرا بورد تأمت دكتور أبراهام تخستا قليس بجم حرا مريتا عفار زلو عطواز فتر ومن قصقاس ناب كبابن بيزنس تغير قبل من سيتا مسجن داويت قليس نزحالة سامونات أبناي وتهدراو بيت مؤسرة زركب جنرال قوعش جابرا كساب حجينا بيت فردي قريب دو زبلون كالتنا اللونا حجر معنا وزرزرام فلما قلن چانلنا سابسكرايب مدلاتنا دم لايكن شيرن بمقار بيت سابيخونو سانا يمكتتال إرترا زلوا صورات زرق مسلتا قاليحهم أبز سامون وطرح حقرات قرن أفريقيا بفلاي دما إرتران إثيوبيان زقادر بزحات من قصاصات ككايد مصنحهم زكريم إزام وطرتات دما بزتفلالي وتهدراو مدلاو من قصاصات صورن كالوتن زتعجب منبارون دا تحبر يركب بفلاي أبز سامون زي إثيوبيا بركز بل وتهدراو حيلتا زتساتفوا وتهدراو مرئيت كتقبر دحر مصنحان بخلو أنفت أزيو حدا قنيا زخوانا زينا كقال حساني حقيقيا أبتا زنبرا وتهدراو مرئيت أبي أحمد بتزواواري أبل علي إرترا مفرارحن صرفن كمزك على حي زكريم نزاسي عبوان وطرات كلتي أو مالتون إرتران إثيوبيان مرحتي كابز خف أنا بز قددا خمرح مصنحون دا تقلس أي ركاب إرترا بز حجي ساعات قدم 3 عمد توننا مزنبرات أصوار حيزان قدميت كسقوم زي خلو مرحتي حيزا أبل علي إثيوبيا كم تفكر زقلص كابز نبرو أكتيفيستات إثيوبيا بتوسخ أبي أحمد ون بتزواوارن إرترا زنك أسمعيهم بتوسخ ون بيوهنتي خون بجزياونت إثيوبيا زسانة تمناتي تبلون بهراوة طعم حليفهم زهبو حفتتات ماليسنا كاب مقوزز أرز خلق لنا حيلي لان كبل أبي يفكر إيام أزدمان ودبات إرترا قطتها زملكات كم أون زبنا دحرات توهيل بإثيوبيا زوع محدر إساياس أفورك زملكات مدرا مخانو بجيلسي كنقرق أني الله نزم فرارح زخوان دما إثيوبيا زي زبنا وزخنا مرئيتها صوار عبتها كتر أمس نحي ذكر يخون انبار لو مستقال حزينا كم زملاختو إرترا بوغنا زي زبنا صوار كم زتعد غزر أمسله كم زوات أي حبر الله اتبناي قبص ميدياتها زوات أمسلتاتن صبصباتن دما إرترا كاب بعلا كاب قبصن كاب إيرانن زأكبت تماط وراه زرقيهم بتوساخوان مجلسين أبي يسعيو زتختلا وطراتن مدلاو وقن مكالخالة حجر زلوا كلهم حيلتات كتدالو جميرالا بزي مسارات وان أبي أحمد مسألة يستوحل لجنبارات بسراويتن حيل أيرن كم أغناد لا يزبهلو راداراتن سر أيرن إرترا كحل يجبر كم زلة تحبير على بتماساسا لزينا دما إرترا ناي جبس جنرالات ونزلوا مسناي تجري حالتات وسيخة حدا الزن من مسرات أب من قصاص كم زلون زرخونا يحبريت يرد بيت مخرات أمت هزباوت كلاو واننت كرقاقة سرع أجنداتات كزتي كام زخالن بقصال هزباوت كال كوينا خط قصال كام زسرحن أكال بعال حدرا بورد تأمت دكتور أبراهام تخستا قليت دكتور أبراهام تخستا لومي شامناي هزوز قبائي انتزازم كام زقالت صوت أمت أقات إموها كابز نبرات أقام كتوص بيت مخرات أمت زقابرا قده موسى يجبو إيلام قصال شديش أوارح تأمت هزباو تكال كوينا خد قصال كم زقبا دحرة محبارة مكوبانيات تأمت كاب تزقات أمن كل مداي سأقام كوزان سأقام هزب خفتحان تواريدان كسرحا كم زقبا حبيرام كوبانيات تأمت بزي حقا ومن قد الناس رح زنبران قبر زخفلة تكالات المخانن قليس كوبانيات تأمت نبيت صحفات مقبار سناي تأمت كحجزان بيت صحفات عبيلوس أقامات تمزابلتي أقال قدعات تقارلتن كالوت حجز كقبر مخان قليس دكتور أبراهام شامناي هزوز قوة بيت مخرة تأمت عوت كم زنبران نزعوت كم زقب سعرز قبرو عسانا داويت كوميتي تأمت أمسجينا ميام أبوان بيت مخرة تأمت أيتا كيروس قبرت عادي أبوغانا بقص على كوبانيات تأمت كنت أنا خران تأقام هزبك فتحان هزبك حجزن كم زقباء التحساسيبهم أتان كوبانيات تأقاماتان فتحان تودادر تخخونان كم زسر حرقا جيسام
تمالن لومن ኣብ ከተማ መቐለ ኣብ ዝተሳለጠ ሻምናይ ህጹጽ ጉባኤ ትእምት ኣፈጻጽማ 2017 ዓመተ ምህረት ቀጻለ ትልምን ጸብጻብ ትእምት ቀሪቡ ተዘቲዩ መረጻ ዝጎደሎ ኣመራርሓ ምትካእ ረቂቕ ስትራቴጂ ዕነወትን ትእምት ዝተወሰነ ምምሕያሽ መመስረቲ ጽሑፍን ካልኦትን ተረኣይ እዮም በሸምሓራ መሬት ኣብ ዓፋር ዘለዎ ዕጥቋት ዝፈጠርዎ ምንቅስቓስ ናብ ከባብን ቢዝነስን ተቐይሮ ክብል መንእሰይ ተመስገን ዳዊት ገሊጸ በሸምሓራ መሬት ኣብ ከባብታት ዓፋር ክንቀሳቐስ ዝጸንሐን ኣብ ማሕበራዊ ሚድያ ብዝገብሮ ፖለቲካዊ ንጥፈት ዝፍለጥን መንእሰይ ተመስገን ዳዊት ኣብ ዓፋር ዘለዎ ዕጥቋት ዝፈጠርዎ ምንቅስቓስ ናብ ከባብን ቢዝነስን ምቕያር ገሊጸ መንእሰይ ተመስገን ፖለቲካ ትግራይ ክሳብ ዝዕሪ ዘዋሪልካ ብምጽናሕ ንምድርዳር ዝተሓሰበ ምንቅስቓስ መንእሰይ ኣብዚ እዋን ዋላ እኳ ዓለዎት መራሕቲ ናይቲ ምንቅስቓስ ምስ ናይ ኣዲስ ኣበባ ሰባት ብምርኻብን ደገፍቲ ብምርካብን ኣብ ኩናት ሕድሕድ ከኣትው ድሌት እንተሃለዎም ኣብ ትሕቲኦም ዘሎ መንእሰይ ግን ነቲ ዓላማ ከም ዘይቐበሎ ኣብርሂዮም ህዝቢ ትግራይ ንዓርሶን ምርጻም ብዙሓት ፓርቲታት ፖለቲካ ካብ ምፍጣር ጀሚሮ ዝረኣዩ ተግባራት ከም ዘለዉ ዝጠቐሰ ተመስገን በዞም ምኽንያታት ምብትታን ከም ዘየድሊ ኣረዲኦም መንግስቲ ትግራይ ዘቕረቦ ጻውዒት ተቐቢለ ምምጽኡ ዘረጋገጸ መንእሰይ ተመስገን ኣብ በረኻታት ዓፋር ዘለዉ ኣካላት ናብ ዓዶም ኣትዮም ብሰላማዊ መንገዲ ክቃለሱ ምዒዶም ዜናታት ናይ ዝዕለት ነዚኦም ይመስሉ ነይሮም ስለምክትታልኩም ነመስግን ሰላም ንዝሓለፈ ሰሙናት ኣብ ናይ ወተሃደራዊ ቤት ማእሰርቲ ዝርከብ ጀነራል ጉዕሽ ገብረ ክሳብ ሕጂ ናብ ቤት ፍርዲ ቀሪቡ ዶ ቢሮ ሰላምን ጸጥታን ነዚ ኣብ ልዕሊ እቲ ጀነራል ዝግበር ኩሉ መዳያዊ ጽዕንቶታት ሓላፍነት ከም ትወስዱ ክትፈልጡ ይግባእ ካብቶም ኣብ ዕሸል ዕድሚኦም ተጋዲሎም ንብዓት ህዝቦም ዝሓበሱ ብዙሓት ሓደ ዝኾነ ጉዕሽ ገብረ እዩ ካብኣቶም ኣብ ህንጸት ዝሃገር ክሳብ ብርኪ ጀነራልነት ብዝበጽሐ ጅግንነት ዝተቓለሱ ብዙሓት ሓደ ዝኾነ ጉዕሽ ገብረ ካብቶም ኣብ ገብ ዝበለ ጸልማት ጥቅምቲ 2013 እታ ዝደመቐት ጥዋፍ ካብ ዝኾኑ ብዙሓት ሓደ ዝኾነ ጉዕሽ ገብረ ካብቶም ኣብ ባዶ ትግራይ እምባ ዘፍረሰ ሰራዊት ሃኒጾም ሓይሊ ህዝቢ ትግራይ ንዓለም ዝነገሩ ብዙሓት ሓደ ጉዕሽ ገብረ ካብቶም ኣብ ፕሪቶርያ ንዝተፈረመት ስምምዕታ ዝሓፈሰት ደም ብርዐ ኮይኖም ክሳብ እታ ናይ መወዳእታ ጻት ዝተኳሽሑ ብዙሓት ሓደ ዝኾነ ጉዕሽ ገብረ ኣቦ ፈንቅላይ 15 ደጎል ቀር ሰበር ሓጹር ዓጋመም ኣገር ትግራይ ውግኣት ሻዕብያ ሽልማት ተገዳላይ ጉዕሽ ገብረ ጀነራል ጉዕሽ ገብረ ካብቶም ትግራይ ዘፍሬቶም ጀጋኑ መራሕቲ ሓደ ምዃኑ ይፍለጥ كأسر زلوا نقعش جبرة زأسر حيلية قعش جبرة أسير زل أكل ليبا زخانة تمال ورق زسر أزنبران حنفف بيل بزتفل عليه عدتات من برجز أون دك أوزان برزل أيوم يتكأسر زلوا نقعش جبرة زأسر حيلية بريزدانت ودب ولد تجري تجرى لا يقعش جداي